السلام عليكم متابعين ديالي، هذا فيديو جديد ونهار جديد. بغيت نشارك معكم العروض الرائعة اللي دايرة كازيون ابتداء من نهار الخميس 23 الى غاية 29 اكتوبر، يعني من الخميس حتى الاربع الجاي ان شاء الله. دايرة هاد لازاني كتبقى 260 ريال، باش كتبقى فيها 224 غرام. وكانت دايرين 3 ديال les paquets، 4 ديال les boîtes ديال الطون اطلونطا، كل واحد فيه 80 غرام، كيبقى ب 480 ريال. كاين هاد ال produit ديال الماكينة فيه 9 الكيلو بودر، كيبقى ب 1200، قلت 13 1400 ريال. سميتو ملي ديال آلة الغسيل. كاين هاد les couches ديال les bébés يعطوكم مع lingettes. كاين هاد كوكتيل ديال فواكه البحر كيبقاو ب 600 ريال فيه 400 غرام. كاين بواطا روز قمح صلب مطبوخ كيبقى ب 400 ريال 500 غرام. مكاليطا طيب نص طيبة. كاين كولاكاو poudre chocolat en poudre كيبقى ب 500 ريال. السفه جوج باكيات كل وحده فيها 500 غرام كيبقاو ب 360 ريال بجوج، كل وحده فيها 500 غرام. كاين دقيق انصاف 5 كيلو كيبقى ب 380 ريال. كاين فرماج ديال الدهن كيبقى تقريبا 540 ريال. كاينه جوج باكيات ديال الزبدة كل وحده فيها رابعه سكريش من ماركة سكريش كيبقاو ب 670 ريال بجوج. كاين فول سوداني جوج قراعي ديال الفول السوداني 300، كل وحده فيها 300 غرام كيبقاو 500 ريال. وعندكم سحب القرعة عند كازيون، عام ديال التقديه فابور مع كازيون. كديروا سحب القرعة غتسالي في 31 في هذا الشهر ان شاء الله. عندك 5 كيلو ديال الدقيق ثانية كيبقى ب 740 ريال. ديال البغري والخبز والحرشه وكل شيء. عندكم 3 ال paquets، 3 ال paquets ديال معجنات، paquet معجنات مختلفة 3 كيبقاو ب 400 ريال، كل وحده فيها 500 غرام. و3 الباكيات ديال سباكيتي ديال ماركة داري، ماركة زوينة، كتبقى ب 460 ريال. وكاين كسكسو كاينه 3 الباكيات كل وحده فيها 5 كيلو كيبقاو 320 ريال. وعندكم les biscuits coffret pasta 3 كيبقاو 150 ريال، 3 الباستات. زوين هاد العرض هذا. وعندكم زيت العود ديال الممتازة ماسترو ليترو كتبقى 1240 ريال. عندكم pain tacos كيبقى ب 340 ريال فيه 6 البياسات. وعندكم روز صفار كيلو كيبقى ب 240 ريال. وال coffret هذا كيبقى ب 280 ريال كبير. وال coffret هذا كيبقى ب 340 ريال. جبنه مذابه ديال ال fromage la hollandaise 64 بياسه كتبقى ب580 ريال la hollandaise. الرايب عفوا، Fromental 450 غرام في الجزء الاول. غنلوح لكم الجزء الثاني ان شاء الله. ما تنساونيش من partage، abonner، like. الله يعطيكم ما تمنيتو في القريب العاجل. حتى انا كنتمنى معكم.